السلام عليكم اخواني اخواتي، كنحييكم من مدينة الرباط وبالضبط من مطار الرباط سلا. ما غاديش نهضر على عملية مرحبا والاسباب اللي خلات المغاربة انهم ما يدخلوش هذا العام الى حد اليوم، يعني بكثرة نظرا لغلاء الاسعار وعوامل اخرى غتلقاوها مفصلة في مقال اليوم على الجريدة ديالكم mre212.com. ولكن اليوم غادي نهضر على ما يقع في اسبانيا وصمت الحكومة المغربيه. واش هاد الاخوان والاخوات في اسبانيا ماشي خوتنا وخواتاتنا؟ حتى هما كيعطيو يعني بلغه الحكومه، حتى هما كيصيفطوا للحكومة يعني العملة الصعبه. لحد الان ما كاينش واحد البلاغ ديال الدولة المغربية او الحكومة المغربيه، يعني بلاغ كنتفاهموا بان الوضع السياسي وفي اطار العلاقات الدبلوماسية ان الحكومة خاصها دير بيان contre واحد الحكومه، ولكن ما يقوم به هذا الحزب اليميني المتطرف وبعض ما يجري في الفلك ديالو راه من العيب والعار ان الحكومة المغربية ما دير حتى شي حاجه. لان هاد المغاربة شكون اللي خصو يدافع عليهم؟ واش الجمعيات اللي تماك يعني غير مدابزين غير بيناتهم؟ كاين يعني لحد الان قلة قلائل من بعض يعني les acteurs associatifs كيتحركوا، ولكن خاص الحكومة المغربية دير واحد البيان او يعني علاش ما تستدعيش كاع السفير الاسباني هنايا كما كيقول يعني الدول يعني عبر العالم.